إذا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا في هذا الفيديو سنقوم بعلاج مشكل سيم كارت، أن هذا الجهاز لا يقرأ سيم كارت. إذا نوكيا موديل 100. إذا سأريكم أنه لا يقرأ بطاقة. سنقوم بإشعال الهاتف. إذا كما تلاحظون الآن أنه لا يقرأ انسيري كارت سيم كما تلاحظون. شيء سنقوم به في هذا المشكل هو أننا سنقوم بقياس الممانعة. الممانعة هي التي تعطينا هل هذا المسار جيد، أي موصل أم غير موصل. إذا عندما نقوم بقياس الممانعة علينا أن نقوم بقلب يعني أن نقوم بوضع زائد على ناقص ثم نقوم بقياس. إذا أول شيء سنقوم به نقوم بقياس على هذا. إذا يعطينا ممانعة، إذا القراءة صحيحة، إذا يعطينا ممانعة، إذا هنا يعطينا ممانعة. إذا سنقوم كذلك فحص هذه التركات. إذا هنا نعم، إذا هنا لا يعطينا، إذا هنا لا يعطينا. إذا كما تلاحظون هنا لا يعطينا. يجب أن تكون هنا في هذا المكان يجب أن تكون ممانعة. إذا بما أن هنا ليس هناك ممانعة فإن في هذا الخط يكون مقطوع، أي هناك قطع في هذا الخط. إذا الآن سنقوم بتعويض مسار هذا الخط، بتعويض المسار، وثم نقوم بلحمه في نقطة لكي يتصل فيما بينهما. إذا في هذه القارئ لاكارت فإن فيه قطع، أي ليس هناك توصيلة بينه. إذا هناك قطع. إذا سنقوم بعلاج هذا المشكل. سنقوم بتعويض هذا المسار. إذا نحن قمنا بتعويض هذا المسار. إذا سنقوم بتركيبه في هذه النقطة بالضبط. إذا سنقوم بتركيبه في هذه النقطة بالضبط. إذا عليك التركيز والصبر كذلك. الصبر والتركيز كذلك. سنريكم الآن قمنا بعمل كوبري. كما تلاحظون الآن قمنا بإيصال هذا المكان بهذه النقطة. بتركيب أو بإيصال هذه النقطة قارئ إلى كارت بالنقطة الأخرى. الآن سنقوم بقياس الممانعة، فقياس الممانعة ضروري. إذا على هذه النقطة التي لم تكن فيها الممانعة، إذا أول شيء سنقوم به قارئ.
إذا الآن سنقوم بوضع، لاحظ معي، إذا هناك ممانعة، لاحظ معي هناك ممانعة. إذا بعد ذلك سنقوم بتركيب الهاتف. إذا فلنضع الشريحة. إذا الآن سنقوم بإشعال الهاتف. وننتظر هل قرأت البطاقة أم لا. إذا الحمد لله قد قرأت البطاقة. إذا والدي إذا وهذا ها هي قد قرأت البطاقة. لاحظ معي. إذا سنعمل اتصال 555. إذا الحمد لله قد قمنا بإصلاح هذا المشكل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد بإذن الله.